السلام عليكم الاخوات، كيف بقيتوا مزيان؟ كنتمنى من الله كلكم تكونوا بخير وعلى خير. كنتمنى من الله يعجبكم ان شاء الله هذا الغداء ولا عشاء ولا كيف ما، يعني في اي وقت حضرتوه كيجي رائع وصحي، يعني بمكونات بسيطة بزاف. طويجين بالسرديل وشوية ديال الشلاضه، يعني بسيطة وعاديه، وشوية ديال العصير، كيجي غديوه من اروع ما يكون وبسيطة. يعني كنوعوا شوية ديال اللحم وداك الدجاج وداكشي، بنادم ينوع شوية ويتهلا شوية في صحته وياكل شي حاجة طبيعية وزوينه. درنا هنا طويجين بالخضره، تيجي رائع واعر نيت بكل معنى من الكلمة. غير سمحوا لي لان صورته كامل ما لقيتش التصوير، ما عرفتش علاش. المهم هنايا درت بطاطا، درت بصيله هي الاولى طراشيات من التحت في الطاجين، ودرت 4 البطاطات كبارين وقطعتهم على هذا الشكل هذا، وستفت بطاطا، درت 2 قرعات، درت 2 خيزويات و2 بسباسات، نقيتهم ونقيت 2 قريعات ستفتهم كما كتشوفوا، 2 خيزويات حتى هما ستفتهم، 2 بسباسات حتى هما ستفتهم على هذه الطريقة كيف ما كتشوفوا. درت الفول حتى هو درتو جبتو درتو في الوسط. السردين عندي نص كيلو ديال السردين، درت فيه الشرموله العادية المغربية ديال السردين، درنا فيها القزبور، الثومه، الكمون، السودانية، صافي هادشي باش شرملت القزبور او القزبور اليابس، وشوية د الملحة والحامض باش شرملت الحوت ديالي. ودرت الابزار والسكينجبير والخرقوم، ودرتو حتى شرملت الحوت بمرة، وعاد خليت داك القزبور داكشي اللي شاط عليه، زدت عليه شوية ديال القزبور ديال الابزار والملحه والخرقوم وسكينجبير وشوية ديال الملحة، زدتهم في سميتو في الطاجين، وسقيت به الخضرة كاملة، سقيت به الخضرة كاملة. نتوما كتشوفوا الاخوات انا كنستف هنايا الحوت خليته هو التالي كاع في مرة، خليته حتى استفت الخضيره كاملة. انا كنستف من الفوق كيطيب بلا ما بلاتي. انا درت واحد شوية د الماء ديك العطريه اللي بقات ليا، بس سقيت الخضيره وتنقصوا عليه البوطه وتنخليوه تيطيب، ما تنقصوش البوطه بزاف باش يطيب لكم الطويجين ديالكم، تيجي رائع الاخوات. بالنسبة للشليضه انا درت شلاضه هنايا، درت لها غير شوية د المطيشه والبصله الخضاريه، قطعت 3 ديال البصيلات خضاريين وشي 4 ديال حبات مطيشه وشوية د البربه سلقتها، صافي. درت لها شوية د الابزار، شوية زيت العود، شوية د الملحة، وخلطتها مزيان باش سقيت ديك الشلاضه. والعصير درت فيه سميتو، درت فيه انا غادي نلوحو حتى هو راني درتو، درت فيه شوية ديال ال pamplemousse، ودرت خيزو طايب، درت pamplemousse ودرت الخيزو طايب، ودرت شوية ديال ال fraise والبربه اللي شاط الماء ديالها زدت حتى هو فيها تما، البربه اللي درت بها الشلاضه الماء ديالها زدتو فيها، زدتو في ديك العصير كيعطي داك اللوين. هانتوما كتشوفوا الماء داك الشيء ديال العطريه اللي بقات ليا انا رديته في الطاجين، سقيت به الطاجين، صافي. غادي نبداو. درنا فلفله حارة، حبه اللي كيبغي الحار. عندي هنايا نص حبه مطيشه وجوج دوائر ديال الحامض، نخليهم حتى للتالي حتى كيطيب لنا الطويجن، كنديروهم من الفوق. وها الطاجين جا من اروع ما يكون، شليضه خفيفة وبسيطة زوقتها بشوية ال fraise، كتجي رائعة وكيجي المذاق لذيذ فيه. كنتمنى من الله يعجبكم وتبارطاجيونا مع الاصدقاء والاحباب ديالكم، وعلاش لا تدخلونا ان شاء الله للقناة وديروا لنا الاجريسه وديروا لنا ال abonner. كنتمنى من الله يعجبكم الطاجين.